دكتور هشام، اهلا بحضرتك في بودكاست دردشه مع الانف والاذن. اهلا بيك يا نور. كنت عايز اسال حضرتك، دلوقتي انا جيت لحضرتك واتشخصت ان انا لازم اعمل عمليه تشخير. عندي خنقه بالليل مثلا، مش بقدر اخد نفسي كويس، واتشخصت. حضرتك قلت لي لازم تعملي عمليه تشخير. انا مش عايزه اعملها ايا كان السبب بقى، مش عايزه اعملها. ايه النتائج المترتبه على عدم عمليه تشخير؟ جميل. لازم حضرتك تعرفي ان الشخير اساسا هو مرض ديناميك، يعني متحرك. يعني ايه؟ يعني الشخير اول ما بيظهر او اول ما الشخص بيشتكي ما بيشتكيش بشخير وخنقه وانقطاع نفس. مفيش حاجه اسمها كده. يعني مفيش حاجه مع حد مثلا فجاه كده صحي الصبح لا عنده شخير وخنقه وانقطاع نفس ابدا. لا، الشخير متحرك لاعلى، بمعنى ان اول حاجه تبص يقول لي مثلا انا عندي 16 سنه مناخيري ابتدت تقفل، عندي 20 سنه قفلت زياده. معلش اسمح لي اقطع حضرتك وتشرح اكتر، يعني ايه مناخيري قفلت؟ مناخيري قفلت، انا مش عارف اتنفس كويس، مش عارف اتنفس بسبب ان في مخاط ما هو جوه؟ ما يعرفش، المريض ما يبقاش عارف. بيقول لما جاي بيقول لي مناخيري اتقفلت من انا عندي 16 سنه، وابتدت تزيد بايه؟ تزيد بقى الصداع ابتدى يزيد شويه بشويه، القفله بتزيد شويه بشويه، مخاط بقى فيه مخاط فزوري، كل ده على مدار سنين. كويس كده؟ بعد كده ابتديت اقول له الشخير بدا امتى عندك؟ يقول لي الشخير بدا من 15 سنه. 15 سنه عندك؟ يقول لي انا ابتدى عندي الشخير من 15 سنه. السؤال اللي بعد كده اللي بساله مهم جدا، ايه اللي جابك النهارده؟ انت بتشتكي بشخير بقالك 15 سنه. يجاوبني على السؤال اللي انا قلته لحضرتك، اللي هو الشخير دايناميك متحرك، يبدا بصوت خفيف، كلنا بنطلع صوت واحنا نايمين. بعد سنه سنتين الصوت عالي، ابتدى يضايق اللي جنبه. بعد سنه سنتين ابتدى الصوت يبقى اعلى واضخم، وابتدى يبقى فيه فتحه بق جامده قوي ما بتتقفلش، وابتدى يبقى فيه مخاط او ميه بتنزل من بقه. كل ده على مدار سنين. بعد كده يبتدي يقول لي ابتديت بقى ايه؟ حرقان في الزور ما بينتهيش، ابتدى يبقى فيه بلغم، ابتدى يبقى فيه شويه كده اشرق بالليل، شويه كده يبقى فيه اختناق، شويه كده اصحى بالليل. طيب ايه اللي جابك النهارده؟ يقول لي لا، ده اللي جابني النهارده بقى الاختناق زاد جدا، بقيت اتخنق بالليل 3 4 مرات، بقيت اصحى بالليل 5 6 مرات، بقيت اصحى الصبح تعبان. اللي انا بقوله لحضرتك ده هو ده اجابه سؤالك، ان انا لو سبت الشخير ايه اللي هيحصل؟ انا ما كملتش كمان. ابتدي اساله الضغط اخباره ايه؟ يقول لي ده انا عندي ضغط بقالي 4 سنين. طب مظبوط؟ يقول لي ما بيتظبطش. ليه ما بيتظبطش؟ يقول لي اهو باخد ادويه ما بتتظبطش. طيب بتقدر تطلع سلم؟ يقول لي كنت بقدر اطلع سلم من 2 3 سنين، دلوقتي ما بقتش اقدر اطلع سلم. رحت عملت رسم قلب؟ رحت عملت رسم، قلت له عندي مشاكل. بيبقى عمرهم ايه اللي بيجوا لحضرتك؟ في سنهم قد ايه؟ شوفي ده سؤال ممتاز جدا، لان دي اعمار مختلفه. ممكن اقول لك من بدايه ال 20 سنه ابتدي الشخير، من بدايه 20 سنه، ده قبل كده كمان، لكن الاكتريه دلوقتي انا بقيت اشوف شباب صغير جدا عنده في العشرينات وجاي بيقول لي انا عندي شخير لا ينقطع ومش قادر يطلع السلم. مش قادر يطلع. لا، هو طبعا السن الصغير بيقدر بس بيجي على نفسه، لكن هو الموضوع عنده وصل لمرحله ان هو ما بيقدرش يسافر مع اصحابه عشان الموضوع بيتريقوا عليه على فكره. وبيبقى بيبقى رفيع جدا وما عندوش مشاكل سمنه، ولا عنده مشاكل زياده وزن ولا حاجه. كان عنده مشاكل في المنطقه دي، عشان ناس كتير جدا تقول لك رحت لكذا حد قال لي تنزل وزنك. انزل وزنك ايه؟ ده انت اساسا 80 كيلو، تنزل وزنك ايه تاني؟ والله قال لي نزل. قلت له لا، المشكله مش في الوزن، نزل وزنك لو عرفت. واخد بال حضرتك ازاي؟ فهو الشخير متحرك، الشخير على طول بيعلى يعلى يعلى لغايه ما يوصلنا زي ما احنا قلنا قبل كده لمرحله توقف نفس وموت، زي ما احنا قلنا قبل كده. يعني افهم من كلام حضرتك ان مريض الشخير sooner or later هيبقى عنده مشاكل في الضغط. هل بتوصل مشاكل للقلب؟ اكيد. ازاي؟ ما هو الضغط ده ما هو الضغط ده عباره عن مشكله في القلب. مشكله
مشكله ان الشرايين بتاعته ضاقت كويس، وضغط لما بتضيق يبقى البامب بتاع القلب نفسه او الضخ بتاع القلب نفسه قدام حاجه ضيقه، فالقلب بيجد مجهود شديد جدا في ضخ الدم. عشان كده بنسمي فيه ايه؟ تضخم في عضله القلب. ده بسبب الشخير. طب هل بعد ما نعمل عمليات الشخير المشاكل دي كلها بتروح؟ لا، ده سؤال ممتاز. لا للاسف بقى. ولا الضغط ولا القلب؟ لا للاسف. عشان كده دايما اقول للعيان خد بالك من حاجه مهمه. انت النقطه اللي بتوصل لها وعملت عمليه الشخير عندها بتفضل عندها، ما بتنزلش، يعني ما بتتحسنش الا في حالات الضغط بسبب الشخير في البدايه. يعني كتير جدا من العيانين يجي يقول لي انا عندي شخير بقاله مثلا سنتين والضغط ابتدى يعلى بقاله 6 اشهر. اقول له الحق اعمل الشخير عشان الضغط يتظبط. وفعلا بعد ما يعمل عمليه الشخير ضغطه يتظبط ما ياخدش ادويه ضغط تاني. ولكن لو قعد اكتر من كده، لما الضغط خلاص بقى بيوصل لمرحله عاليه وما بينزلش تاني وبياخد ادويه كتير وما بيتظبطش، الضغط ما بينزلش، بيضطر ياخد ادويه ضغط بعد العمليه. طب هل في وقت محدد ما بين قرار ان انا ممكن استنى شويه على العمليه ووقت ما بين ان لا انا لازم اعملها دلوقتي؟ لان انا لو استنيت خالص انا ما عنديش النقطه خالص. اقول للعيان انت جاي لي النهارده وتشخيص النهارده وكل حاجه بقولها لك النهارده. لو جيت لي بعد شهر 2 سنه 2 انا غير مسؤول عن اي تطورات بتحصل عليك. مش كل شخص زي التاني. وبتفرق المده 6 شهور طبعا في الحاله؟ طبعا انا ما اقدرش اتحمل قرار ان انا اقول لعيان تعالى لي بعد 6 اشهر انا عمليه. انا ممكن اقول له اسبوع، اسبوعين، 3 شهر، لكن ما اقدرش اقول له 6 اشهر وتعالى لي. لان الحاله بتتغير بالظبط للاسوء اكيد. اكيد طبعا، مفيش كلام. تمام. بشكر لحضرتك دكتور هشام، نورتنا في بودكاست دردشه مع الانف والاذن. مشكور. عفوا.